السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. يوم 14 أغسطس تابعنا كلنا أخبار حريقة كنيسة إمبابة واللي حصل فيها. تعزينا طبعا لأهالي ضحايا الحادث وتمنياتنا بالشفاء للمصابين. في حلقة النهاردة أكشف لحضراتكم بالدليل إن اللي حصل في اليوم ده سببه الحقيقي كتب التراث الإسلامية وكلام فقهاء المسلمين. إزاي بقى الكلام ده؟ تابعوا الفيديو لأن الحلقة فيها كلام خطير جدا. قبل ما ابدأ كلام النهاردة احب افكركم بالاشتراك في القناة وتفعيل زر الجرس عشان يوصل لك كل الاشعارات الخاصة بالقناة، ولو عجبك المحتوى وحابب تدعمه عن طريق الباتريون او بايبال هتلاقيهم الاتنين في صندوق الوصف وفي علامة الانتساب اسفل الفيديو كمان. ندخل في الموضوع. اسلام بحيري وابراهيم عيسى وعيال العلمانيين كلهم متعودين دايما انهم ينتظروا اي حادثة عشان يحاولوا بكل الكذب والتدليس الممكن وغير الممكن ربطها بكتب الحديث والفقه والتفسير. وبما ان حريق الكنيسة ده طلع بسبب ماس كهربائي، فانا قررت المرة دي ان انا اساعدهم واثبت لهم ان اللي حصل في الكنيسة يوم الحريق ده كان فعلا بسبب كتب الحديث والفقه والتفسير. ازاي؟ تعالوا نشوف. اشاد به الجميع من المسلم بطل مأساة حريق الكنيسة المصرية. عن سبب مخاطرته بحياته قال الشاب المصري انه لم يهتم سوى بانقاذ ارواح الموجودين داخل الكنيسة، وأما ما فعله هو الواجب، ولو كان باستطاعته فعل المزيد لفعل، مشيرا إلى أنه ليس المسلم الوحيد الذي شارك في إنقاذ الضحايا، وأن أغلب سكان المنطقة شاركوا في عمليات الإطفاء والإنقاذ. أيضا بتقول الأخبار أصبح الشاب المسلم محمد يحيى بطلا لمأساة حريق كنيسة أبو سفين في حي إمبابة بمحافظة الجيزة في مصر، بعد إنقاذه عدد من رواد الكنيسة من الموت وإصابته بكسر في ساقه أثناء إنقاذ أحدهم. وتصدرت بطولات يحيى وسائل الإعلام ومواقع التواصل الاجتماعي، وذلك بعد أن تقدم من دون تردد واقتحم النيران بشجاعة لينقذ الأطفال والشيوخ العالقين داخل المبنى المحترق. السؤال بقى، تعالوا بقى نشوف كتب الحديث والتفسير والفقه بتقول ايه عن اللي عمله الشاب المسلم محمد يحيى وباقي سكان المنطقة في اليوم ده. تعالوا كده نقرأ في صحيح الإمام البخاري بعد السند عن النبي صلى الله عليه وسلم أنه قال: على كل مسلم صدقة. فقالوا: يا نبي الله فمن لم يجد؟ قال: يعمل بيده فينفع نفسه ويتصدق. قالوا: فإن لم يجد؟ قال: يعين ذا الحاجة الملهوف. خلي بالكم من الجملة دي، يعين ذا الحاجة الملهوف. هنعرف بقى معناها ايه. قالوا: فإن لم يجد؟ قال: فليعمل بالمعروف وليمسك عن الشر فإنها له صدقة. السؤال بقى اللي بيطرح نفسه، النبي صلى الله عليه وسلم قال إن من الصدقة من أعان ذا الحاجة الملهوف. ايه معناها؟ تعالوا نرجع لكتب الشروحات. في كتاب شرح سنن النسائي للشيخ الأثيوبي فبيقول في الجزء 22 صفحة 383: ذا الحاجة أي صاحب الاحتياج إلى المعونة، الملهوف أي المستغيث. إيه ده؟ يعني أي حد بيستغيث، أي حد بيستغيث وأنا أروح أغيثه في اللي هو بيستغيث منه نار أو غرق أو غيره، أنا كده بتصدق. ده فين الكلام ده؟ ده في كتب التراث. تعالوا أيضا نشوف شرح ابن بطال لصحيح الإمام البخاري وتحديدا الجزء السادس صفحة 589 فبيقول: قال المهلب: وإنما يلزم المؤمن تغيير المنكر وإغاثة الملهوف وعون الضعيف وإغاثة الملهوف. إيه ده؟ بس ممكن واحد كده علماني كده من اللي هم الشباب المحنكين الجامدين قوي يطلع يقول لك لا، ذا الحاجة الملهوف أو إغاثة الملهوف يقصد بها المسلم. تعالوا بقى نشوف شرح ابن حجر في فتح الباري لصحيح البخاري فبيقول تعليقا بقى على الحديث ده: ومحصل ما ذكر في حديث الباب اللي هو الحديث اللي احنا ذكرناه أنه لابد من الشفقة على خلق الله. ايه ده؟ يعني الشرح الحديث بيقول ان لابد من الشفقة على خلق الله اللي هي إغاثة الملهوف، اللي هو واحد بيستغيث بيا انا اروح الحقه. ده ايه الكلام ده؟ الامام ابن حجر رحمه الله بيقول ايه قدامكم اهو، بيقول ان هو لابد من الشفقة على خلق الله، ما حددش ولا مسلم ولا كله، اي حد بيستغيث بيا اغيثه وده واجب عليا. وبعد كده بيوضح وبيقول: وهي اما بالمال او غيره،
والمال إما حاصل أو مكتسب، وغير المال إما فعل وهو الإغاثة، وإما ترك وهو الإمساك. أدي كتب التراث هي اللي بتقول كده. تعالوا نقرأ أيضا الحديث ده في صحيح الإمام البخاري، فبيقول بعد السند أن النبي صلى الله عليه وسلم قال: بينما رجل يمشي فاشتد عليه العطش فنزل بئرا فشرب منها ثم خرج فإذا هو بكلب يلهث يأكل الثرى من العطش، كلب ميت من العطش، فقال: لقد بلغ هذا مثل الذي بلغ بي، فملأ خفه ثم أمسكه بفيه ثم رقى فسقى الكلب فشكر الله له فغفر له. قالوا: يا رسول الله، وإن لنا في البهائم أجرا؟ قال أي النبي صلى الله عليه وسلم: في كل كبد رطبة أجر، في كل كبد رطبة أجر. الله سبحانه وتعالى غفر لشخص أنقذ كلب من العطش، فما بالك بالإنسان. هنسيبنا بقى من كتب الحديث، تعالوا نشوف كتب التفسير. في تفسير قول الله عز وجل في سورة المائدة: ومن أحياها فكأنما أحيا الناس جميعا. في كتب التفسير بقى تعالوا نقرأ بيقولوا إيه. كتاب غرائب التفسير وعجائب التأويل الجزء الأول صفحة 329، فبيقول: قوله ومن أحياها أي خلصها من غرق أو حرق أو عفى عن قول. يعني ومن أحياها دي اللي هم إيه؟ دي الآية دي موجهة للناس اللي بتنقذ شخص من الغرق أو من النار، فكأنما أحيا الناس جميعا. ده مين اللي بيقول؟ القرآن. ومين اللي بيشرحه؟ كتب التفسير اللي بيهاجموها. تعالوا نقرأ أيضا في كتاب مدارك التنزيل وحقائق التأويل للإمام النسفي، فبيقول في الجزء الأول صفحة 443، فبيقول: ومن أحياها أي ومن استنفذها من أسباب الهلكة من قتل أو غرق أو حرق أو هدم أو غير ذلك. يعني ده تاني كتاب تفسير بيقول إن ومن أحياها اللي هو الإنقاذ من الحرق أو الغرق. تمام؟ تعالوا نقرأ أيضا في تفسير الإمام الطبري الجزء الثامن صفحة 349، فبيقول: ومن أحياها أي فاستنقذها من هلكة. أيضا في تفسير الإمام ابن كثير وقال مجاهد في رواية: ومن أحياها أي أنجاها من غرق أو حرق أو هلكة. أيضا تفسير القرآن العزيز: ومن أحياها فكأنما أحيا الناس جميعا. قال الحسن: من إحيائها أن ينجيها من القود فيعفو عنها، أو يفاديها من العدوان وينجيها من الغرق ومن الحرق ومن الإيه؟ ومن الحرق ومن السبع، وأفضل إحيائها أن ينجيها من كفرها وضلالتها. أيضا في تفسير الإمام النيسابوري رحمه الله: ومن أحياها استنقذها من مهلكة كحرق. ومن أحياها كتب التفسير بتقول إن اللي ينقذ أي حد من الحرق. نكمل: ومن أحياها استنقذها من مهلكة كحرق أو غرق أو جوع مفرط ونحو ذلك. احنا قدامكم فتحنا كتب الحديث وكتب التفسير كمان. تعالوا نشوف بقى كتب الفقه، هي دي بقى اللي أكيد هتنصف السام بحيري وإبراهيم عيسى وعيال العلمانيين وقاطعهم. تعالوا نفتح كتاب كشف القناع عن متن الإقناع الجزء الأول صفحة 380، فبيقول الآتي: ويجب رد كافر معصوم بذمة أو هدنة أو أمان عن بئر ونحوه كحية تقصده كرد مسلم عن ذلك. ايه ده؟ يعني ان انت تنقذ واحد كافر بس هو معصوم بدمه، او هو في هدنة، يعني في حرب شغالة بس هو داخل في هدنة، او واخد امان من حد من المسلمين ان هو يقع في بئر، او ان حية تقرصه تموته، زي بالظبط ردك لمسلم عن ذلك. يعني انت الاتنين معصومين، الاتنين دمهم معصوم. ده مين اللي بيقول كده؟ كتب الفقه. تعالوا نكمل: ويجب رد كافر معصوم بذمة أو هدنة أو أمان عن بئر ونحوه كحية تقصده كرد مسلم عن ذلك، زي المسلم بجامع العصمة. الاتنين معصومين. مين اللي بيقول؟ كتب الفقه. بجامع العصمة. يا نهار أبيض على الكلام ده. ويجب إنقاذ غريق ونحوه كحريق فيقطع الصلاة لذلك فرضا كانت أو نفل. يعني لو بيصلي وواحد بيموت يعمل إيه؟ كتب التفسير اللي هي أصل الإرهاب زي ما بيقول السام بحيري بتقول إيه؟ تترك الصلاة وتروح تنقذ الراجل عادي جدا، ولو ضاق وقتها، لو وقتها هيخلص. لو أنت بتصلي قبل العصر مثلا أو بتصلي قبل الظهر بدقيقة وخلاص العصر هيأذن، تترك الصلاة. مش تقعد ده تبخر وتبارك القربانة عشان تصلي لها وانت كده حلو. الناس ماتت، يعني الناس ماتت بسبب اللي حصل. لكن عند المسلم دينه بيقول له ايه؟ لا، دينه بيقول له تترك ده وتشوف الناس اللي بتموت.
ليه بقى بيقول الكلام ده؟ بيقول بقى، بيوضح المؤلف، لأنه يمكن تداركها بالقضاء. هتسليها قضاء. طيب بخلاف طبعا الغريق ونحوه، يعني هو نفس الكتاب بيقول ان هو انت ممكن تدرك الصلاة قضاء، هتقضي هتصليها قضاء يعني، بخلاف الغريق لو مات مش خلاص مات. طيب كملوا بقى الحتة دي عشان مهمة جدا. فإن أبى قطعها، لو هو مش يعني خلاص قال انا هسيب الغريق ده يموت وانا هكمل صلاة، فبيقول فإن أبى قطعها أي الصلاة لإنقاذ الغريق ونحوه أثم. يعني لو بيصلي يجب قطع صلاته لإنقاذ إنسان في خطر، سواء الإنسان ده مسلم أو غير مسلم. طب دي الصلاة. لو صايم بقى، تعالوا نشوف أيضا في كتاب كشف القناع عن متن الأقناع الجزء الثاني صفحة 314، فبيقول لو واحد مسلم وجد آدميا معصوما في هلكة، خلاص هيهلك زي الغريق مثلا، لزمه مع القدرة إنقاذه من الهلكة، يعني هو هيقدر ينقذه، وإن دخل الماء في حلقه لم يفطر، يعني حتى لو هيدخل المية في بقه ينقذه برضه. طب لو كان هيفطر بقى يسيبه؟ لا. تعالوا نشوف أيضا في كتاب حاشية الخلوتي في الجزء الثاني صفحة 211، فبيقول ويجب الفطر على من احتاجه لإنقاذ معصوم ما حددش على المعصوم ده، ممكن يبقى كافر عادي، معصوم من مهلكة كغرق ونحوه. أيضا في كتاب الفقه الإسلامي وأدلته للزحيلي جزء 3 صفحة 1702، فبيقول يجب الفطر على من احتاجه غيره لإنقاذ آدمي معصوم من مهلكة كغرق ونحوه ولا يفدي، يعني لو لازم يفطر عشان ينقذه يفطر ومفيش عليه فداء أو كفارة. تعالوا نقرأ أيضا في كتاب الفروع لابن مفلح الحنبلي جزء الرابع صفحة 449، فبيقول المسألة الأولى وهي مسألة إنقاذ الغريق ونحوه، هل يلزمه أم لا؟ قال ابن الزغواني في فتاويه يلزمه الإنقاذ مع القدرة عليه ولو أفطر. قلت وهو الصواب، يعني الصواب إن أنت تنزل تنقذ الراجل مش تسيبه. وأيضا في الشرح الصوتي لكتاب زاد المستقنع لابن عثيمين، فبيقول في الجزء الأول صفحة 3374، فبيقول الآتي ولو أن رجلا رأى شخصا معصوما سقط في الماء وهو يقول لا أستطيع أن أخرجه إلا إذا شربت، يعني أنا مش هينفع أطلعه إلا لو شربت، لأني عطشان لا أستطيع أن أتحرك، فنقول إيش؟ اشرب وانقذه. وكذلك في إطفاء الحريق، لو قال لا أستطيع أن أطفئ الحريق حتى أشرب، قلنا لا بأس، اشرب واطفئ الحريق. في هذه الحال إذا شرب وأخرج الغريق هل له أن يأكل ويشرب بقية اليوم؟ سؤال. معلش احنا عندنا في كتب الفقه تفاصيل كتيرة قوي، بس ده دين بيحكم حياتنا، دين بيقول لي لما الاقي ناس بتموت أعمل إيه، دين بيقول لي لو أنا صايم ومش قادر أتحرك أشرب بسرعة وأروح أنقذه ولا لأ مثلا يعني. بس خلينا نقرأ الرد. السؤال هل له أن يأكل ويشرب بقية اليوم؟ نعم له أن يأكل ويشرب بقية اليوم، لأن هذا الرجل أذن له في الفطر في هذا اليوم، وإذا أذن له في فطر هذا اليوم صار هذا اليوم من حقه ليس من الأيام التي يجب إمساكها، فيبقى مفطرا إلى آخر النهار. السؤال لو محمد ده ما كانش عمل اللي عمله وهو قادر إن هو يعمل ده، ايه حكمه؟ تعالوا نشوف في الموسوعة الفقهية الكويتية الجزء 31 صفحة 183، فبيقول حكم ترك إنقاذ الغريق، فبيقول اتفق الفقهاء على أن المسلم يأثم بتركه إنقاذ الغريق معصوم الدم، مسلم أو غير مسلم. لو الشخص المسلم شايف واحد بيغرق أو بيتحرق ومش عايز يروح ينقذه كده يأثم، ده باتفاق الفقهاء. الموسوعة الفقهية بتقول حرفا ولفظا اتفق الفقهاء على أن المسلم يأثم بتركه إنقاذ الغريق معصوم الدم طبعا، لكنهم اختلفوا في حكم ترك إنقاذه، هل يجب عليه القصاص أو الدية أو شيء عليه. فعند الحنفية والشافعية والحنابلة عدا أبي الخطاب على ما يفهم من كلامهم أنه لا ضمان على الممتنع من إنقاذ الغريق إذا مات غرقا، لأنه لم يهلكه ولم يحدث فيه فعلا مهلكا، يعني هو ما كانش قصده يموت، لكنه يأثم. ده عند الحنفية والشافعية والحنابلة عدا أبي الخطاب. هنشوف بقى أبي الخطاب بيقول إيه، فبيكمل الكتاب بقى. وعند المالكية وأبي الخطاب من الحنابلة يضمن، لأنه لم ينجه من الهلاك مع إمكانه إنه كان يقدر يخرجه من الهلاك ده. قال المالكية وتكون الدية
في ماله إن ترك التخليص عمدا. انتوا متخيلين؟ يعني محمد ده لو كان شرعا في كتب الفقه لو كان يقدر ينقذ الناس دي وهو شايف واحد بيموت قدامه ولم ينقذه، ما دام هو معصوم الدم، وفي رأي بيقول يدفع الدية. هي دي كتب الفقه اللي بيهاجموها، وهي دي كتب التراث اللي بيتهجموا عليها. تعالوا نكمل. وتكون الدية في ماله إن ترك التخليص عمدا، وعلى عاقلته إن تركه متأولا. هو ده الإسلام، هو ده الإسلام. دول علماء الإسلام، دي كتب الحديث والتفسير والفقه اللي بيهاجموها عيال العلمانيين وغيرهم. والكلام برضو ده لمشعل الفتنة اللي اسمه نجيب ساويرس. الأنبا تودرس نفسه لمح على إنك بتروج لشائعات، وده أصلا مش جديد عليك، أنت مش أول مرة كده، يعني مش أول مرة تعمل كده. وبعدين بلاش تتمسح في أهل الصعيد، أنت أصلا راجل بتاع فساتين عريانة وفي الجونة، مالك بيهم؟ أنت عامل لي فيها دمك حامي، وأنت أصلا لا أخلاق ولا دين ولا شرف. والدليل على كده اللي أنتوا بتعملوه في الجونة، أنت مش فالح إلا في الخمرة، العري، المسخرة. خليك في حالك، روح اتبرع بحاجة تنفع بلدك. رسالتي بقى للناس اللي بيشككوا دايما في كتب الحديث، الله سبحانه وتعالى يقول: فأما الزبد فيذهب جفاء وأما ما ينفع الناس فيمكث في الأرض كذلك يضرب الله الأمثال. اطعنوا في السنة، اطعنوا في كتب التراث، هتظل هي مرجعية المسلمين. اللي انتوا بتعملوه ده اتعمل من سنين، الكلام حتى اللي انتوا بتقولوه اترد عليه من عشرات بل مئات السنين. فمش شايف له لازمة، يعني بتضيعوا وقتكم على الفاضي وبتستغلوا شوية فلوس، وفي الآخر إن شاء الله سبحانه وتعالى يحاسبكم على كل كلمة بتطعنوا فيها في دينه. لا تنسوني وأهل من الدعاء. سبحانك اللهم وبحمدك، أشهد أن لا إله إلا أنت، أستغفرك وأتوب إليك. والسلام عليكم ورحمة الله تعالى وبركاته.